من الشعر حكمة. الأسوار. الوطن حق أصيل لا يمنح ولا يمنع، ورجعت أحمل دمعتي، ورجعت أحمل دمعتي وعزائي أن الدموع مطية البؤساء، ورجعت أحمل دمعتي وعزائي أن الدموع مطية البؤساء. شجني مشابي، شجني مشابي، كل جسمي نازف وكأنني خطو من الأشلاء. رصدت حنايا الدرب قسوة رحلتي فتنهدت من شدة الإعياء. كم ضمني جنح الظلام، كم ضمني جنح الظلام، فأورقت أشجار حزني بالأسى والضاء. تخضل جدران السواد طهارة، تخضل جدران السواد طهارة، ويفيض مسك مشرب بصفائي، وتئن أعماق السكون لآهتي، وجد السكون لرعشتي وبكائي، وتئن أعماق السكون لآهتي، وجد السكون لرعشتي وبكائي. تتألق الآلام في ليلي رؤى وعرائسا ودما من الأضواء، ويدوسني الشوق المبرح موقظا في التراب ومشعلا أنوائي. هذه طقوس العشق تهسر مهجتي وتبارك الثورات في أحشائي. هذه هتافات الجوانح أوشكت أن تملأ الدنيا بلا استثناء. سكرت قناديلي فرنحت الدجا وتلعثمت خوفا من الإدلاء. سكرت قناديلي فرنحت الدجا وتلعثمت خوفا من الإدلاء. ماذا بقلب الضوء يكتمه أسى، النور يفضح سره بجلائي. ماذا يكمم صوت معراجي هنا، ماذا يكبل صهوة الإسراء. تعبت حروف الياسمين على فمي، تعبت حروف الياسمين على فمي، وتعبت من بوحي على استحيائي. هذه بثينة مأزقي وقضيتي، ولهاث أعصابي وركض دمائي، ترنو من السور البعيد لعلها تحظى بما ترجوه من أنبائي. تعبت حروف الياسمين على فمي، وتعبت من بوحي على استحيائي. هذه بثينة مأزقي وقضيتي، ولهاث أعصابي وركض دمائي، ترنو من السور البعيد لعلها تحظى
بما ترجوه من أنبائي. ووصلت عند الباب، ووصلت عند السور، دمعة لاجئ خيماته اهترأت مع الأنواء، ومنعت ملكي والرجال ومن طوى تحت الضفائر من عطور نسائي وذؤابة الأطفال. دللها الهوى فتمايلت طربا مع الإطراء وشوارع الفل، وشوارع الفل امتطى حيطانها عبق يراقصها على خيلائي. وحرمت حتى نسمة الفجر التي كانت تقيم صلاتها بفنائي، وحرمت حتى نسمة الفجر التي كانت تقيم صلاتها بفنائي. إني على الأبواب، إني على الأبواب أحمل خيمتي، يئست بلاد الله من إغوائي. السكر الفتاك والشريان والضغط المعربد خابروا أعدائي، وتآمرت ضدي حنايا مهجتي، ووشت عيوني في بالإيحاء، وتآمرت ضدي حنايا مهجتي، ووشت عيوني في بالإيحاء. وأنا على الأبواب أطرق صاحبي صوت كسم الحية الرقطاء، من أنت؟ وأنا على الأبواب أطرق صاحبي صوت كسم الحية الرقطاء، من أنت؟ قلت أنا الندى وأنا التراب الحر، والرئتان للأحياء، وأنا نشيد الحب والأمل الذي قد طرز الأشجار بالأفياء، وأنا القصيدة والكتاب وما حوت لغة العروبة من حروف هجائي. من أنت؟ صاح بلهجة القبو التي فاحت كطعم الموت في الأجواء. من أنت؟ قلت أنا الذي حمل الجراح مكابراً ومصابراً بشقائي، ما كنت إلا شاعراً ومعلماً ومطبباً في مرضعي ودوائي. من أنت؟ صاح كأنه ملك الدنا وأنا بمملكتي وفي أشيائي. من أنت؟ صاح كأنه ملك الدنا وأنا بمملكتي وفي أشيائي، داري وأشجاري ومخبأ أنجمي وكنوز أجدادي أتت للقائي وأبى وأبى وأنكر وأبى وأنكر، ثم زمجر سائلا من أنت؟ قال بلهجة استهزائي فضحكت، فضحكت قلت أنا الأسى يمشي وأنت البلسم الشافي لكل بلائي. من أنت؟ قال بلهجة استهزائي فضحكت، قلت أنا الأسى يمشي وأنت البلسم الشافي لكل بلائي. افتح افتح فإن الباب كل على يدي، افتح فإن الباب كل على يدي. من أنت؟ صاح ولم أتم ندائي. من أنت؟
صاح أجبته بل أنت من، بل أنت من ونهضت مثل الرمح في الهيجاء ووضعت فوق الجرح ملحا كاويا ورميت في وجه الحقود حذائي. من أنت؟ قال بلهجة استهزائي، فضحكت قلت أنا الأسى يمشي وأنت البلسم الشافي لكل دوائي. افتح فإن الباب كل على يدي. من أنت؟ صاح ولم أتم ندائي. من أنت؟ صاح أجبته بل أنت من، ونهضت مثل الرمح في الهيجاء ووضعت فوق الجرح ملحا كاويا ورميت في وجه الحقود حذائي. أغلق على الأحقاد ملك بني أبي، أغلق على الأحقاد ملك بني أبي، وامنع صدى صوتي عن الأبناء، زور تواريخي وفخذ قبيلتي واطمس قلاع العز من آبائي، واحذف من القاموس شعري خلدت آياته في سورة الشعراء، واكتب على الأبواب، واكتب على الأبواب اسمي خالد تتوالد الأسماء من أسمائي. أنا خارج الأسوار، أنا خارج الأسوار، إلا أنني أنا داخل الدنيا وأنت النائي. إني انتصرت عليك، إني انتصرت عليك، إني انتصرت عليك. شدوي شاهد والناس خلف السور في إصغائي. مت أنت، مت أنت، إني قد ولدت بطعنتي. شكرا إذن للطعنة النجلاء. زور تواريخي وفخذ قبيلتي واطمس قلاع العز من آبائي، واحذف من القاموس شعري خلدت آياته في سورة الشعراء، واكتب على الأبواب اسمي خالد تتوالد الأسماء من أسمائي. أنا خارج الأسوار، إلا أنني أنا داخل الدنيا وأنت النائي. إني انتصرت عليك، إني انتصرت عليك. شدوي شاهد والناس خلف السور في إصغائي. مت أنت، إني قد ولدت بطعنتي. شكرا إذن للطعنة النجلاء. شرفي وإيماني وخلجة خاطري وصهيل روحي في كوى العلياء، أبقى وأخلد منك رغم مدامعي، فأنا بدمعي أنبل الشهداء، فأنا بدمعي أنبل الشهداء. من الشعر حكمة.